Run for them life. When I step into the jungle, say they wanna group up. They better move up, never gonna win a war. الأهلي يعلن عن انطلاق الشوط الثاني. هذه فرصة هدف يا رب. مستحيل الكرة. هدف على الطاير بكرة عالمية. هدف أسطوري. رونالدو. والآن حان الدور لايبزيغ. عشرين دقيقة كل ما تبقى على نهاية أحداث اللقاء. تيمو فيرنر. هجمة في بدايتها لمصلحة فريق لايبزيغ. رونالدو. يتقدم نحو بيعدي فيها بمر بيعدي. أوهو. هدف يأتي ليوسع الفارق ويزيد الغلة ويؤكد القوة الهجومية. رونالدو. فرصة والمساحة موجودة. مستحيل هذا الهدف. بأداء مثالي يتسع الفارق لأربعة أهداف. خرج بالكرة بدون أي مضايقة. فاول لمصلحة الأهلي. سبع دقائق فقط وتنتهي المباراة. الأهلي يفقد الكرة. دقائق قليلة على نهاية المباراة هنا، وبالنظر للنتيجة لا أعتقد بأن أصحاب الأرض يملكون أي شك بفوزهم في هذه المباراة. أداء خيالي في أرضية الملعب. قوة هجومية لا يمكن إيقاف فرصة هنا مع تشارلتون. أوهو. على هذا الهدف. اكتساح كامل في الهجوم وفي النتيجة وفي كل. تنطلق صافرة النهاية مشاهدينا، وفوز من نصيب النادي الأهلي في مباراة اليوم. أداء كبير وفوز مقنع بنتيجة. يبدأ مشاهدينا شوط المباراة الثاني. التعادل هنا بين الفريقين مستمر في هذه المباراة. تحكم مثالي في الكرة. شوف السيطرة، شوف المهارة الفردية. يصل الكرة ويبعدها في هذه اللقطة. يتحرك سبيله ويفتح اللعب ويطلب الكرة. هل يفعلها ويأخذ الأفضلية؟ يا رب. تهتز الشباك للمرة الأولى في هذه المباراة. كيليان مبابي. كيليان مبابي ينطلق يبحث عن الحل في تدخل خاطئ قد يحصل على بطاقة. صفراء في وجه لاعب الأهلي. أعتقد بأن المدرب قد يسحب الآن لتجنب البطاقة الحمراء. ممكن هذه، ممكن كرة التعادل. تسلل على عثمان ديمبلي. ربع ساعة على نهاية أحداث اللقاء، والكرة تخرج إلى ضربة مرمى. حكيمي. كرة تصل لماركينيوس. إمري. عثمان ديمبلي.
ثواني أخيرة من عمر المباراة، والبي اس جي يحاول أن يسجل التعادل. افتكاك رائع للكرة وإيقاف هذه المحاولة. المدرجات تشتعل في هذه اللحظات، يهرب بالكرة، مر فيها، انطلق فيها، راح. الخطورة مستمرة. يا الله يا رب، هدف في الدقائق الأخيرة، هدف يعزز التقدم ويجعل الفوز مسألة وقت لا أكثر. تدخل قوي يتسبب في رمية تماس. حكم الساحة يحتسب وقت بدل ضايع مقدر بثلاث دقائق. خيارات كثيرة متاحة أمام مبابي. تنتهي الآن مجريات اللقاء على فوز النادي الأهلي في مباراة اليوم، فوز مستحق.